نتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الفيديو على التمارين اللي كيكونوا في لا بوليتيك بودجيتير. بزاف منكم قالوا لي ما كيعرفوش كيفاش كيتحطوا لو جون دو كيستيون زعما، دونك نخدم معكم واحد التمارين انا جو فوا كي لي كومبلي، يعني فيه كاع داكشي اللي يقدر يتحط لكم في الوطني. وغدا ان شاء الله نخدم معكم شي تمارين في لا بوليتيك مونيتير. وما تنساوش كلكم بغيتكم تكونوا عندي في الانستغرام باش نبداو لي لايف ديالنا. يلا نبداو التمارين ديالنا. هو هذا فيه دو دوكيومون. دوكيومون الاول بروجي دو لوا دو فينانس ديال 2006 والدوكيومون الثاني دي شونجمون كي فون فير مال. عافاكم بزاف منكم كيديروا واحد الغلط، انا كنشوفوا واحد الغلط اللي قبيح، انكم ما كتقراوش العنوان راه فيه نص الجواب. وحق الله واحد النهار عاقله في واحد ليكزامان ناسيونال جو بونس ديال 2013 عاطين واحد السؤال، والسؤال هذاك الجواب ديالو كاين في العنوان ما كاينش في النص. تقرا النص كامل وما غتلقاش الجواب، كاين الجواب في العنوان. العنوان هو المفتاح، كاع بحال شي ملخص ديال لو دوكيومون. دونك الا ما قريتيهش راه امبوسيبل تجاوب مزيان. نشوفوا faire هذا كاينين تقريبا 4 كيستيون. نشوفوا لا بروميير كيستيون expliquer les expressions soulignées. expliquer دائما كيتعطى يا اما كيقول لك كيما دابا شرح ليا واحد الاكسبرسيون محدده، يا اما كيعطيك جمله. بزاف قالوا لي ما كيعرفوش يشرحوا. شوفوا القالب ديالها اللي نفرض كاع انت تلفتي كتشد داكشي اللي كان في الاخر كتردو في الاول، يعني الجمله كتقلبها. سينو كدير المرادفات، مثلا قال لك اون اوغمونطاسيون انت كتقول لي اون اوس، صافي هادشي اللي كاين. ما كدير شي حاجه من الجديد. انت فاش يقول لك اناليزي عاد باش حلل، ولا كيقول لك دوني موا لي سوليوشن هي حلل. اما فاش تيقول لك اكسبليكي صافي كتشد الجمله هي كدير لها مرادفات لشي حاجه. ما كديرش شي حاجه زعما اللي ترو، ما كيطلبوش منكم شي حاجه اللي بزاف. كاين اللي كيجي كيبقى يحلل مع راساتو كيجيبها في راسو. دونك ديما جاوبوا على حد السؤال. نشوفوا حنا شنو قالوا لينا هنايا. دونك شنو هما اللي مسطرين؟ لي زيكيليبر ماكرو ايكونوميك و لا بريفاتيزاسيون. شنو هما لي زيكيليبر ماكرو ايكونوميك؟ سون كونسيرن لي 4 اوبجيكتيف ديال نيكولا كالدور، يعني تو دانفلاسيون خصو يكون كيساوي 0%، تو دو شوماج 0%، يكون عندي ان سولد كورون ني با ديفيزيتير. يعني دوك لي 4 اوبجيكتيف اللي كنا شفنا في لا بوليتيك ايكونوميك هما ليكيليبر ماكرو ايكونوميك. حيتاش فاش شفنا شنو هما لي زوبجيكتيف ديال البوليتيك بودجيتير لقيناهم نيت هما، وفاش شفنا لي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك مونيتير فينال لقيناهم نيت هما. دونك فوالا سو سون دي زيكيليبر ماكرو ايكونوميك. اشنا هي لا بريفاتيزاسيون؟ هي الخوصصه، يعني فاش كيكونوا شي شركات ديال الدوله كتجي الدوله كتبيعهم للبريفي، يعني كيوليو خاصين بحال مثلا ماروك تيليكوم. Donc c'est une opération économique qui consiste à vendre une partie ou la totalité du capital d'une entreprise publique au secteur privé. Très bien. La deuxième question, calculer la variation en pourcentage des recettes de privatisation en 2006 par rapport à 2005. هذا السؤال دائما كيتعطى. شنو هي لا فارياسيون؟ قبل انا ما نقرا كاع واش البريفاتيزاسيون ولا الريفوني ولا ما نعرف شنو، دائما لا فارياسيون هي مثلا قال لك الريفوني هي الريفوني ديال هذا العام ناقص الريفوني تاع العام اللي فات سور الريفوني تاع العام اللي فات فوا 100. داكور. مثلا هنا غادي يكون عندي الجواب هو la privatisation en 2006 moins la privatisation en 2005 sur la privatisation en 2005 fois 100. Voilà, la réponse est comme cela. Donc c'est les recettes. قول قاعده في النص هانتوما. la privatisation قال لك عندها 5 مليار ديال الدرهم في 2006 كونتر 12 مليار ديال الدرهم في 2005. دونك اشنا هي القاعده؟ هي روسيت دو بريفاتيزاسيون في 2006 ناقص روسيت دو بريفاتيزاسيون في 2005 سور روسيت دو بريفاتيزاسيون في 2005 فوا 100. دونك 5 ناقص 12 على 12 فوا 100. هذه القاعده. فوالا دونك 5 ناقص هي 5 ناقص 12 على 12 فوا 100 تعطيكم ناقص 58.33. دونك الا قلت لك مثلا انت انتربريتي ليا هاد لا ريبونس شنو غادي تقول؟ غتقول لي روسيت دو بريفاتيزاسيون او ماروك en baissé ou bien en diminué de 58.33 en 2006 par rapport à 2005. عندكم تمشيو تكتبوا مثلا خرجت لكم سالبه وتكتبوا لهم راه لو طو مثلا دو بريفاتيزاسيون راه هو كذا كذا وتحطوه سالب، راه امبوسيبل. خرج لك موجب حيت سي اون فارياسيون. شنو هي فارياسيون؟ يعني واش تزاد في هذا العام بارابور العام اللي فات ولا نقص. يعني الا خرجت لك موجبه راه اوغمونتي بتقول لها راه اوغمونتي دوك داك سينو خرجت لك سالبه راه كتقول لها ابيسي او بيان ا ديمينوي صافي. ودائما في الانتربريتاسيون ما تنساوش لاني و بارابور لاني تاع العام اللي فات والدوله، يعني مثلا لو ماروك. داكور. A2 قال لك calculer le solde du budget général de l'État pour 2006 document 1. مزيان. اشنا هو القاعده ديال لو سولد ديال البودجي دو ليتا يعني بي جي او؟
هي total recette moins total dépense. يعني القاعده كنكتبها قبل ما نشوف لي مونطون. لنفرض كاع انت ما لقيتيش لي مونطون كتب القاعده كتشدوا عليها النقاط مزيان. نقراو باش نشوفوا شنو قالوا لنا في النص. قال لك نعم سيدي ainsi pour ce qui est du budget général de l'État le total des charges s'élève à 167.14 مليار يعني هو total dépense contre 166.53 pour le total des ressources. يعني les ressources هما les recettes يعني داكشي اللي دخلني ديال الفلوس ولي ديبونس داكشي اللي خرجوا ديال الفلوس. دونك شنو هي القاعده بندير هي 166.53 ناقص 167.14 غتخرج لينا حتى هي سالبه ناقص 0.61 مليار ديال الدرهم. دونك حتى هي الا بغيت ندير لها لانتربريطاسيون ديالها اش غادي نقول لو سولد بي جي او ماروك ايت ان سولد ديفيسيتير. هادشي راه قريتو معاكم سيرو تفرجوا في الفيديو ديال لا بوليتيك بودجيتير. خرج لكم لو سولد سالب راه سي ان سولد ديفيسيتير. خرج لكم موجب سي ان سولد اكسيدونتير. خرج لكم كيساوي زيرو سي ان سولد نول. اتونسيون عافاكم لي زانتربريطاسيون راه كيتعطاو عليهم النقط مزيان. تري بيان نشوفوا لا كيسيون 3. Non, la question 3, elle est relevée à partir du document numéro 1 les objectifs de la politique économique recherchés par la loi de finances 2010. Le document fait des questions concernant la politique économique ou des questions concernant la politique budgétaire. Bien. Donc, il y a les objectifs. Alors, c'est دير بحال دوك المكلخين ما كيعرفوش فرونسي كتقلب على اوبجيكتيف في النص فين جات راه ياتي هانتوما اش قال لك لو بروجي دو لا لوا دو فينانس 2006 هي في السطر الاول سو فيكس ان اوبجيكتيف دو réaliser une croissance économique forte de 5.4 et vise à consolider les équilibres macroéconomiques كاع هادشي بتكتبوا كاع هادشي tel déficit budgétaire 3,2 du PIB soit tel النقطه. ولكن من الاخر يعني تقريبا اخر اوبجيكتيف راه هو هذاك ديال ان ديفيسي بودجيتير ديال 3.2 دو بي بي. تقريبا كاينين 4 اوبجيكتيف. تري بيان دونك هذا هو لو كوريجي réaliser un taux de croissance économique forte de 5,4 limiter le taux d'inflation à 2% et réaliser un déficit budgétaire qui ne dépasse pas 3,2 du PIB. Très bien نشوفوا la question 4 question d'analyse. اش قال لك les recettes de privatisation ont permis de réduire le déficit budgétaire ces dernières années. حنا عارفين بلي الخوصصة ولا البريفاتيزاسيون سو سون دي ريسيت اللي كيدخلوا للدولة الفلوس يعني غادي يمكنوها انها تنقص من لو ديفيسي بودجيتير ديالها. تري بيان اش قال لك كونيتيل اكطوالمون اناليزي يعني واش هادشي باقي لدابا حلل ليا هذا السؤال بيان سور راه ما يجاوبش عليه كلشي هما بالعاني داروا حيت من قبيله هما كيعطوكم دي كيسيون بساط وتا هكا في الوطني راه 10 النقاط ديالكم كتكونوا مضمونه ما تخافوش والله مضمونه تاع خرج من النص يعني كلشي غيجاوب عليها ولا القواعد بساط بحال مثلا لي زاغريغا كي خدمت معكم في ديك لي فيديو اكسيتيرا مزيان. انا دابا غنسولكم كيفاش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال. شوفوا شنو كتبت puisque le Maroc ne lui reste pas des entreprises publiques à privatiser, donc les recettes de privatisation vont baisser dans les années à venir. دابا هو قال لك لي ريسيت دو بريفاتيزاسيون كيبيرميو المغرب انه كينقصوا من الديفيسي بودجيتير. واش هادشي باقي واش غيبقى من هنا لقدام حلل انت غتقول لي لا ما غيبقاش حيت كاع دوك الشركات اللي كان بحال مثلا اتصالات المغرب اكسيتيرا راه خوصاتهم بقاو شي وحدين اللي ما يمكنش لها تخوصهم مثلا ديك ديال الفوسفات لو سي بي امبوسيبل هذيك ديال لها الخوصات حيت هذاك اللي كيتسموا دوك الموارد اصلا ديال الدوله يعني ما يمكنش يخليوها للبراني فوالا كوزيومر حتى هي اكسيتيرا يعني كاينين شركات اللي ما عمرهم ما باقي غدير لهم الخوصات. مزيان ندوزو لا كيسيون 4B. بعدا بنقول لكم واحد الحاجه باش تنتبهوا منها كاين اللي كيقرا 4 وكيمشي كيجاوب على السؤال وكيمشي ل 5 راه هما بزاف كيعطيو A B C D بحال هكذا ركزوا معاها. وعاوتاني نقول نركز لكم على واحد الحاجه مهمه ما تبقاوش تحقروا الاسئله تقول هذا عليه 0.25 صافي بلا ما نجاوب عليه راه معامل 6 وجيستي راه معامل 4 عشان هي نص نقطه في 6 راه بلا ما نعاود لك دونك راه ما تحقروا حتى حاجه ما تحقروها واي سؤال حطوا في يديكم شتي ما عرفتي تحط في يديك ندير يديك توكل على الله مالك انت شنو خاسر. يلا نكملوا كما قلت لكم لا كيسيون 4 بي قال لك بور باليي هي بحال قلتي نواجهوا ا سيت سيتوياسيون لا لوا دو فينانس 2006 سو بونشورا سور لا فيسكاليتي. دابا هانتوما بقاو غاديين معايا بالذكاء شويه ما بقاوش عندنا لي ريسيت يعني الديفيسي بودجيتير يعني لي ريسيت دو بريفاتيزاسيون ما بقاوش دونك الديفيسي بودجيتير غيتزاد. قال لك باش نواجهوا هذه الحاله اشنو دارت هبطات على الضرائب يعني لا فيسكاليتي
montrer en argumentant les effets pervers شنو pervers هما négatifs en cas d'augmentation du taux d'imposition. يعني في حالات زادوا في الضرائب يعني زادوا لنا في لو taux d'imposition اشنا هما les effets négatifs اللي غيكونوا على les entreprises ولا les ménages يعني sur les ménages ou sur les entreprises. دابا راه ولاو كيعطيوكم دي اش كيقولوا لهم دي زانيكس فين كتعمروا الاجوبه يعني كاع هادشي ما بقاش كتكتبوا في الورقه. داك العام اللي شفتو وطني 2019 راه حتى حاجه ما كتبه كلشي كتعمروه. Très bien. Donc, هانتوما انا درت هاد الطابلو باش تولفوا تخدموا في لي زانيكس. Effet pervers de l'augmentation du taux d'imposition sur les ménages. إلا تزاد الضريبه، تزاد لا TVA وتزاد لامبو sur le revenu. هادو هما ديال لي ميناج. اش يوقع؟ La dégradation du pouvoir d'achat. يعني ما غتبقاش عندي لا كونسوماسيون بيس دو كونسوماسيون دي ميناج. الا سيدي زدتي ليه في لامبو سور لو ريفوني السيد كان تخلصي ب 3000 درهم ولا 4000 درهم وانت عاود كنتي كتنقصي ليه مثلا 200 درهم نقصتي ليه 400 درهم راه واحد 200 درهم ديال الكونسوماسيون مشات ما يبقاش يكونسومي يعني غتنقص ليا لا كونسوماسيون واش كيقولوا لا ديغراداسيون دو بوفوار داشا يعني زعما القدره الشرائيه غادي تهبط. بالنسبه لي في ديال لوغمونطاسيون ديال لامبو les sociétés شنو هو l'impôt sur les sociétés ou bien l'IS الا تزاد بيان سور الشركات ما بقاش غادي يديروا ماشي الشركات زعما الناس اللي لاباس عليهم ما يبقاوش يتحمسوا باش يديروا الشركات. كاينين الضرائب يقول لك اللهم نخلي فليساتي عندي ولا نستثمرهم انا يهبطوا عليا هما بالضرائب دونك يوقع ليا ان ديكوراجمون ديال l'investissement ce qu'on appelle la baisse des investissements et ce qui nous donne le ralentissement ديال البينيفيس يعني تراجع في الموارد اللي كيدخلونا من لي سالا هنا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. ما تنساوش تخليو ليا في لي كومونتير شنو بغيتوني نخدم معاكم داكوغ وتهلاو ليا في ريوسكوب وكاملكم كيما ديما بغيتكم تكونوا عندي في الانستغرام باش نبداو لي لايف. تهلاو ليا في ريوسكوب ادوما ان شاء الله.